سندويشة اليوم بتشهي بالشهي. شو السندويش اليوم؟ والله عامل لك سندويشة، الله وكيلك لخليك تدعي لي. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن بندعي لك على طول. يسعد لي قلبكم يا رب. اول شغله شو بدها هاي؟ اكيد سندويشاتي انا بدون هاي الفليفله، هاي المحمره. شباب هاي الفليفله بالكومنتات بتقولوا لي هاي فليفله مو حده، هاي اسمها محمرة، محمرة سورية. ماشي، هي هي مو حده شباب، هاي يعني بس هيك اذا فيك تاكلها. بسم الله الرحمن الرحيم. شو بدنا نعمل كمان؟ هذا الثوم، الثوم، الثوم. بسم الله. يلا. يا سلام على التومات، يا ويلي. مثل الثلج. حط كمان. حط. بكفي هيك؟ اي حاجة. ها؟ إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. معلم شوف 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 شوف. اللسان عن وصف سندويشاتك. لك يسلمني قال لك، لك بالله شوف اسمع. شو هالنقرشة؟ ما راح نكتر بطاطا لانه بس لفة لفة حاجتها لفة لا هي هيك. صلي على النبي. اللهم صل على صلي على سيدنا النبي. محمد. قال لفة قال. اللهم صل على سيدنا محمد. بدنا نحط مخلل. واحد، اثنين، الطرشي، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. ما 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 بتشتغل بتشتغل. ثمانية. بسم الله الرحمن الرحيم. شو اليوم سندويشتنا يا يحيى؟ الله. شفت؟ شفت عم لك بدي اعمل لك سندويشة. يا لطيف. هاي شلون بدنا نحط؟ بدنا نحط وحده هون. طبعا البندورة هون، الفليفلة هون، فليفلة خضراء وحمراء وصفراء وبندورة، يعني ما في ما تقول لي هلا بندورة. يا سلام عليك. هي اول واحدة. شو هالالوان بتفتح النفس هاي؟ شو هال اشتهيت لك حبة البطاطا. بسم الله. سمعان يا سلام. بسم الله. اثنين. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. كم واحد ما شاء الله. بدك احط لك؟ اثنين، اثنين. اثنين؟ حاجة. لا بدي احط لك علي الحلال لدللك. لك انا عندي اغلى منك وعندي اغلى منكم انا. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي واحد. الله يديمك فوق راسنا. شوف لي، شوف لي، قسما بالله شيء بيفتح النفس. هاي شو بدها؟ أربعة. ما بتشتغل. هاي بدها هذا الملفوف مع الجزر مع المايونيز. هذا العشق اسمه. ماشي. هذا سلطة العشق. بس والله انا برايي ما نكتر سندويشة لك. بدون هذا مو طيبة. لا مو طيب. انا بعشقها هاي السلطة. كتر لك ولا لا؟ كمان هدول حاط، ايوه هاي هي. بسم الله. هيك هيك وزيادة. هاي هي. معلم عندي صوص، هذا الصوص ما حدا بيعرفه تقريبا. ها هذا صوص شو اسمه؟ هذا صوص يا حبيبي مايونيز مع فلفل اسود مبهر. ماشي. يا سلام، مدخن. مدخن باربيكيو، انت فيك تقول عنه تقريبا باربيكيو. الله. شوف. يا سلام عليك يا فنان. حاجتها لانه حاطين توم نحن. ماشي. والله ما عندي غيره. الصوص الرائع. ما عندي غير التوم، شو بدي اعمل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مو حد ها؟ كمان هذا مو حد.